أنا شو ذنبي من وراكم، من ورا هلا السلطة والجيش والدرك خربتونا، أنا شو ذنبي؟ أنا كنت أجي لهون، كنت عم شوف هلا محل ما كنت أقعد بعدني عم خبره إنه كنا نقعد هونيك ونصف هون، وهلا ما بقى في شيء نعمله هون يعني، إلا إنه ننظف الشارع بس. هيدا الشيء اللي صار، هيدا اسمه إجرام، نكتوا حريمنا، يعني ما تركتوا لنا شيء. أنا معي شهادتين، معي شهادتين يا أولاد الحرام، شهادتين. أمي ربتني لحالها single mother أنا وخيي، تعترت كل حياتي، مش رح أتعتر بآخرتي كمان بعد ما تعبت لجبت شهاداتي. تفرج يعني الدرك والجيش كأنه بفيلم، عم بيراقبونا، عم نشتغل أشغال شقة وهن عم يتفرجوا علينا، ما حدا حط إيده معنا، لا البلدية لا الجيش لا الدرك، شاطرين يضربونا ويمنعونا نفوت لنشيل أغراضنا، عم يمنعونا نفوت على الشارع. ما بعرف أكثر من هيك دولة فاشلة ما في. تفو عليكم، تفو عليكم، تفو السخت اللي جابكم أخو منيوكي. إن شاء الله تكون هيدي آخر مأساة تمرق علينا بلبنان، إن شاء الله، نتمنى. فلقت أنا مش ذنبي، أنا مواطنة لبنانية بدي أعيش، من حقي أعيش.